ها يا كربلة يا ولاية الخير، ها يا كربلة من قد ما احبك صرت بيتي. انا من الناصرية وللي يسألون اقلهم كربلة هم ناصريتي. ها يا كربلة يا ولاية الخير، من قد ما احبك صرت بيتي. انا من الناصرية وللي يسألون اقلهم كربلة هم ناصريتي. طبعا ماخذ عهد على نفسي كل مهرجان وكل محفل اقرا الامير المؤمنين سلام الله عليه، وهي قصة حقيقية قصيرة كلش. طبعا ذكرني اكثر شيء بيها هذا الشاب اللي لابس عقال، الله يحفظ عقالك وكل واحد بيكم عقال ان شاء الله. كان عندنا، خلي بالك وياي، كان عندنا محفل بعيد الغدير اللي فات بالناصرية بسوق الشيوخ، والمهرجان كان مضيف. فقبل لا يبدي الحفل بربع ساعة 10 دقائق دخل رجال معقل، بالك وياي، دخل رجال معقل وصل النص المضيف وذب عقاله. الولد قال ليش؟ انتم كلكم هسه تقولون ليش؟ انا اقول لك ليش. هو الزلمه قال لي ليش ذبيت عقالي من دخلت للمضيف؟ كان عيد الغدير. قال شفت صورة علي، شفت صورة علي معلقينها قبالي، خفت من حيدر وذبيت لعقالي. باعل هاي الصورة، باعلها. أنا هسه تمنيت روحي لابس عقال أذب هاي الصورة. نكمل القصة؟ خادم يقول شفت صورة علي معلقينها قبالي، خفت من حيدر وذبيت لعقالي، وتيهت الحكي ومثل النهر ظليت، القاعد قودني ولو ميت اشوالي، وحرت بين اليتيه طيحة الشلال، واللي يتشمتون بطيحة العالي، وقلت خلا نشفي اللي يعشق علي ظلماي، المطر من ينشفي عند العرب غالي، اللي يحب مثل علي تيه الحياة والموت، ما ميز صدق بس اسمه كالتالي. تهوسون؟ والروح الحيدر منذورة، والروح الحيدر.